اللي ما يعرفونيش هنا عشان ويدرومي. الوغ اليوم ان شاء الله راح نديرو كيف ان كاتو جي هو ترك، وراح نديرو بصح في المول هادوما تاع 20 تاع 200 دينار، مش كيتش ما كاينش اللي ما شراوهمش، كاين هادوما كاين دورين كاين كبار عليهم. اون توكا تحت ان شاء الله هاي الفرونطال. نبداو مع لا فيديو. عندنا هنايا مغرفه صغيره تاع لافاني، عندنا بريسك كاس ناقص شويه تاع السكر 130 غرام تاع السكر، عندنا 4 حبات بيض، ساشي د ليفر شيميك، عندنا 125 غرام فرينه اللي هي ما يعادل حوالي كاس. نبداو دوكا في لاغوسيت. اول عفسه راح نديروها راح نحطو الجون على البلون، دونك انا راح نجيب ريسيبيون داخل. اول حفسه نديروها نفصلوا البياض على الصفر. كما راكم تشوفوا هنايا حطيت لو بلون في ان ريسيبيون وحطيت لو جون في ان اوتر، بصح الريسيبيون اللي حطيت فيه لي جون دوف يكون كبير على اللي نحط فيه لي بلون. علاش؟ راح نخدم فيه كلش، راح نزيد له السكر، راح نزيد له لا فارين ainsi de suite. نحي الصفار ديالي بجاه ونجيب لو ريسيبيون اللي فيه لو بلون دوف، نزيد له رشه تاع الملح ونطلعو اون ناج، فريمون اون ناج حتى يولي كي تقلبوا لو ريسيبيون تاعكم البيض ديالكم ما يطيحش. دوكا كاين اللي يديروا لا فارين يديروها مور ما يخلطوا لو بلون مع لو جون، من بعد كي يزيدوا لا فارين. انا جو بريفير ما نديروش هكذاك باسكو لا جينواز اللي تكون اللي ما يكونوش يعرفوا بيان يخدموا هذاك لو موفمون تاع من تحت للفوق من تحت للفوق، راح تحبط لهم لا جينواز تاعهم وكاع الخدمه اللي داروها في لو بلون كي يزيدوا له لا فارين. دونك طون ميو تخلطوا كلش مع لو جون، من بعد هذيك راح تزيدوا برك لو بلون ديالكم، وهنايا اوفيسيالمون ما تحبطش لا جينواز تاعكم. هنايا نعاود نركب لي فوي تاعي تاع لو باتور ميم فيهم لو بلون. علاش؟ نورمال باسكو لو جون ما يصرالو والو كي نقيسوه بلو بلون. باغ كونطخ لو بلون لو كان نقيسوه بشويه تاع الجون هنايا ما راحش يطلع لكم اوفيسيالمون. حطيت لي بلون لي جون تاوعي، زدت لهم السكر و لافاني ونخلطهم بيان حتى يولي عندي هاد لو ميلونج لا كولور تاعو تولي كلير بلو كلير كو دوكا كيما راكم تشوفوا. هنايا نبدا نزيد لا فارين بتيت ا بتي. بون لا فارين كي تزيدوها راح يبان لكم الميلونج تاعكم بلي راهو ثقيل بزاف، ما كاش كامل نورمال. كملوا كي تكملوا هنا كي نزيدوا له لو بلون اللي راح يعاود يولي خفيف. لا فارين فرغت فيها لو ساشي د ليفور وخلطته بيان باش هكا نكره انا يجي هذاك لو غو تاع لا ليفور اللي اون كا او تكوني تاكليه حتى يجيك ان غو هكايا مر تاع لا ليفور. دونك طون ميو نخلطوها بيان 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 مع لا فارين. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا. نجيب لو بلون ديالي ونبدا نزيد فيه بشويه نقسمو اون بارتي. لا بروميير بارتي كي نحطها سي با لا بان نديرو هذاك لو موفمون تاع من تحت لفوق باسكو لو ميلونج تاعنا راهو ثقيل، دونك نخلطو نورمالمون بلا ما نديرو هذاك لو موفمون حتى تولي عندنا هنايا ان ميلونج خفيف اللي نقدروا كي نزيدوا لو بلون ونحركوا من تحت للفوق يجينا ساهل. نبداو نزيدوا لو بلون بشويه بشويه ونخدموا بهذاك لو موفمون.
فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا كنت قادره نكوبي هاد لا بارتي مي انا جو بريفير حبيت نخليها باش هكايا تفهموا تري بيان كيفاش ديروا لا جينواز. وهاد لا جينواز تقدروا ديروها ماشي كيما اللي درتها انا، تقدروا تخدموا بها واش تحبوا. هذه هي لا روسيت اكزاكت تاع لا جينواز، وتقدروا تدوبليو لي كونتيتي باش تجيكم في ان بول كبير. وانتهى بعدك صار وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. يا هلال أهلا أهلا. نكمل لا ديرنيير بارتي تاع لو بلون دوف. من بعد هاتيك نجيب لي مول ديالي اللي قلت لكم عليهم وندهنهم شويه ديال الزيت ونفرغ فيهم لو ميلونج. بصح ما نعمروهمش كامل، نعمروهم لا مواتي باش هكا كي تنفخ وزيد تقعد ليسباس لي كوش اللي راح نديروهم من بعد. حطيت لي غامكان تاوعي يطابوا في الفوغ 180 دوغري من الفوق ومن التحت حتى يولوا عندهم هاد لا كولور. ما تفتحوش عليهم يا ربي، يدو 15 مينوت باسكو صغار. دوكا واش نجي ندير، نتقبهم تري بيان بلي فورشات بون فورشات. ومن بعد هاتيك راح نفرغ عليهم حليب، قولوا 5 كويير هكاك 6 كويير باغ غامكان. هذاك الحليب واش ندير فيه مغرفه تاع سكر ولا 2 مغارف صغار تاع سكر ومغرفه تاع لافاني. نشرب هاد لي غامكان مليح بالحليب ونحطهم يبردوا في الفريجيدار. انايا لاباط اللي درتها كفاتني باش ندير بريسك 12 غامكان، مي انايا جو بريفيري ندير لا موتي اللي قعدت لي في ان مول كبير. مور ما نشرب هاد لي غامكان صغار هنايا دوكا نشرب هذاك لو مول الكبير. هذا وين طاب دوكا اللي حنجبدو من لو فوغ ونشربوه قدامكم. ميم هو نتقبو بالفرشيطه بيان. من بعد هاتيك راح نصب فيه لو غاست تاع الحليب. بون هي 500 ملل تاع حليب راح ديروا بها كامل لا كونتيتي تاع لاباط اللي درناها. دونك اذا درتو هاد لاباط كامل في امول كبير ما حبيتوش ديروا دي غامكان، تفرغوا كامل لي 500 ملل عليهم. اذا قسمتوهم قسموا لي 500 ملل على هذوك لي باغ اللي درتوهم. نخلي دوكا هادو ما يبردوا ونديروا لا صوص كراميل ديالنا. باش نديروا لا صوص كراميل لازم لنا كاس صغير ربع سكر بكاس تاع حليب و2 مغارف صغار تاع نشا. هادو هما لي ميزور، يعني كل كيلو سكر كل كيلو غير ربع سكر بكيلو حليب و2 مغارف نشا صغار. دونك نتوما هنايا انايا درت هاد لا كونتيتي درت بكاس. من بعداتيك ما كفاتنيش دونك جي دوبلي لا كونتيتي وعاودت اون دوزيام فوا اون اوتر صوص كراميل. حب يقول هاديه ما تكفيكمش غير اذا استخدمتوا الكيله تاعكم كبيره. هادي اون غرو. دوكا نخليو هاد الصوص هاد السكر على نار هاديه حتى يذوب كامل كيما راكم تشوفوا. يدي ان كولور، نخلو لا كولور هذيك تولي شويه فونسي باش الكراميل تاعنا تخرج لا كولور تاعها شابه. من بعد هذيك راح نزيدوا له مغرفه ونص تاع زبده ونحركوه حتى ندوب. كي تذوب الزبده راح نبدا نزيد الحليب ديالي. هاد الحليب انا دايره فيه 2 مغارف صغار تاع نشا حركتهم مليح وقاعده نزيد. كل ما تزيدوا الحليب راح يولي عندكم اي عفسه تقدروا تسموها ابار صوص كراميل. هذاك الكراميل كامل هكا يتجمد ويلصق في بعضه. ما تقلقوش، قعدوا تحركوا حتى ابخي يعاود يذوب كامل حتى تعاود تعقد الكراميل ديالكم. هنايا تطفيو عليها وتحطوها في ريسيبيون وتخلوها تبرد. بعدك صار وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا
نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. اي فوالا الصوص كراميل ديالي مور ما تعقد كيفاش دخلت لي. نخلوها تبرد مليح قبل ما نفرغوها على لا كريم شونتيي ديالنا اللي راح نطلعوها ونديروها هي لا دوزيام كوش في لو غاتو ديالنا. قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار. Pour la crème chantilly عندنا كيلة تاع كريم شونتيي اون بودر، نزيدو لها كيلة ناقصة تاع حليب بارد بيان ونطلعوهم حتى يولي عندنا اون كريم شونتيي شاده روحها. اذا ما كانتش عندكم لا كريم شونتيي ولا تقدروا ديروا كريمه سائله وديروا لها مغرفه تاع سكر وتطلعوها. أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر دوكا نجو نحطو لا كريم شونتيي تاعي فوق لا جينواز تاعي ونسوي لها السطح تاعها مليح ونحطهم يبردوا اونكور اون فوا. من بعد هذيك راح نصب عليها لا كريم كراميل اللي درناها، لا صوص كراميل اللي درناها، ونعاودو نرجعوها تبرد. مي لازم تكون لا صوص كراميل بارده. انايا كوم حبيت نلحق نصور قبل ما يطيح الليل وما قد هكاك وطاح ليا الليل، زربت شويه في لا صوص كراميل ما خليتهاش تبرد مليح. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك. انا خليت شويه من لا كريم شونتيي تاعي اللي هي اللي شبحت بها السطح تاعي تاع السطح تاع التحليه ديالي، اللي هاد التحليه تجي بزاف بنينه وبزاف خفيفه، والحليب هذاك يمد واحد الطراوه هكا لا جينواز غراف تجي هايله. دونك هذيك لا كريم درتها في اون بوش ودرت بها دي تري هكايا من فوق وجبتهم بالموس كيما نديرو في الميلفاي. وهذه هي التحليه تاع اليوم. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا. ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كامل جديد في هذا رمضان، وديروا لي ان جيم اي ماذا بيا نشوف لي كومونتير تاعكم اوسي باش نعرف واش راكم حابين واسكو رايكم في هاد الوصفه. رمضان مبارك، رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم بالصحه والهنا. باي باي.